السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة فاطمة تيفي، قناتي وقناتكم طبعا. المهم غادي نشارك معكم واحد الفيديو جديد. غادي نشارك معكم مقودة بطريقة زوينة وكتجي لذيذة وطريقة ناجحة كتجي لذيذة ومقرمشة. بالنسبة اللي ما كتصدقش معها معقودة بهذه الطريقة هذه غتطبقيها من الاول حتى للتالي وتقدري كتصدق معك بحال المعقودة ديال حب المحلات. كتجي مقرمشة وزوينة ما كتفرشش ملي كتقليها، ما كتطرطق مع حتى شي حاجة. كما كتشوفوا كتجي غزالة كتقدموها مع لاصوص اللي كيعجبوكم. المهم تبعوا معنا الفيديو من الاول حتى للتالي باش تشوفوا معنا الطريقه والمقادير، وشوفوا الفيديو كامل باش تصدق معاكم ان شاء الله يا ربي. وما تنقصوا من هاد المقادير حتى شي حاجه باش تصدق معاكم، وتبعوا الطريقه من الاول حتى للتالي كما طبقتها. طبقوها حتى نتوما كتصدق معاكم ان شاء الله. ليكم وليداتكم غادي يحماقوا عليها. نبداو على بركه الله. المهم عندي هنايا واحد الكميه ديال البطاطا. الكميه طبعا كتبقى حسب الاشخاص ديال الدار، هكا حسب العائله. المهم درت واحد الكميه كتسلقوها وكتمعكوها وهي سخونه. عندي هنايا العطريه اللي فيها التحميره، الكمون، الملحه، الابزار والخرقوم شويه شويه. عندي الربيع، قزبر معدنوس، عندي بيضه، وعندي تقريبا 2 معالق صغيرين تاع الثومه محكوكه، وعندكم الثومه بودره ديروها كما كانت. وعندي هنايا الخليط اللي غادي نجمع فيه، اللي غنغلف به المعقوده ديالي. كميه ديال الطحين، دقيق ابيض الفورس، تحميره، شويه الخرقوم والملحه. وعندي داك الزليفه راني درت فيها معلقه ديال الخميره، ماشي معجونه، درت انا الخميره حبيبات، حتى معجونه هي ديروها الا ما عندكمش حبيبات. درتها في الماء كطلق، غادي نخلط بها الخليط ديالي. غادي نصاوب الخليط ديالي هو الاول باش كيبقى كيخمر ليا طبعا واحد شويه ضروري باش كتصدق معنا المعقوده ديالنا ما كترتقناش ملي كنبغيو نقليوها في الزيت. كنخلط مزيان مزيان الخليط ديالي حتى كينسجم، وكنزيد عليه شويه ديال الماء حتى كينسجم الخليط ديالي مزيان باش ما كيبقاوش داك الحبيبات. نبقى نخلط مزيان طبعا. وصافي كنخليه جانبا، كنغطيه بواحد البلاستيكه وكنخليه جانبا. وكنمشي نمعك البطاطا ديالي اللي هي يلا تسلقات، كنمعكها مزيان، معكوها مزيان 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 مزيان. صافي وديك الساعتين كنديروا عليها التحميره، وكنديك المكونات كاملين كنديرهم عليها التحميره التحميره والكمون، الملحه، الابزار والخرقوم والثومه، وكنديروا داك البيضه، وكنديروا داك شويه ديال الربيع ديالنا. بالنسبه بالنسبه للعطريه تما راه معلقه شويه من حاجه، شويه من حاجه، تقريبا معلقه صغيره من حاجه. الا الابزار ما ديروش معلقه بزاف، ما ديروش معلقه عامره، غير نص ديالها. والثومه، وكنزيدوا عليها البيضه والربيع، وكنمعكوهم مزيان حتى كتنسجم لنا بطاطا مع ديك المقادير هذوك كاملين. عاد بقاو نشكلوهم كويرات، وراها كتجي غزاله، كتجي زوينه بزاف. ما تشبعوش منها، يجربوها ما تندموا. راه كننجح معكم من اول استعمال. صافي كنبقاو هكا كنمجدوا ديك المقادير كاملين مع ديك البطاطا حتى كينسجموا لنا، وكنشكلوهم على شكل كويرات صغار، وتبقاو تحطوهم في واحد الصينيه ولا المهم شي حاجه، وتخليهم واحد شويه، واحد تقريبا 10 دقائق. وعاد ديك الساعتين نغلفوهم بالخليط ديالنا ونقليوهم. صافي انا هنايا راه خلطت كل شيء. الا لقيتو يديكم كتلصق مع ديك البطاطا، حاولوا ديروا شويه الزيت في يديكم هكا، وعاد تبقاو تكوروا باش ما تلصقش معكم، باش ما يلصقش معكم الخليط. وصافي راه دغيا كتصاوب بحال هكا على هذا الشكل هذا عادي، كويرات عاديين. صافي حتى كنمشي كنكمل على هذا الشكل هكا كويرات. كنكمل البطاطا ديالي كامله ونخليها ترتاح واحد 10 دقائق تقريبا بحال هكا. وصافي وديك الساعه دي غادي نبقى نغمسها بديك الخليط ديالي اللي خليته كيخمر، وناخذ الزيت ونديرها في المقله ونخليها تسخن مزيان مزيان. انتبهوا لهاد المرحله هذه، ما تخليوش الزيت تخليوها بارده، لا،
خليوها تسخن مزيان مزيان. عاد ديك الساعتين خذوا البطاطا ديالكم ومروها بديك الخليط، حشيوها هكا تتغلف كامله، وبقاو تهزوها هكا بالوحده وديروه في الزيت اللي هي سخونه هكا باش ما تلصقش معكم. اما درتو الزيت بارده راه ما تصدقش معكم معقوده نهائيا. صافي كما كتشوفوا انا ساليتها كامله البطاطا ديالي. صافي كناخذ الخليط كنغمسها في، ناخذ المعقوده ديالي ونغمسها في الخليط طبعا. والزيت هنا من بعد ما سخنات ليا خديت فيها المعقوده ديالي كنلوحها بالوحده بالوحده بشويه، كنخلي المعقوده حتى كتحمر من التحت. عاد كنقلبها، ما تقلبوهاش ديك الساعه باش ما تفرتك لكمش. وها نتوما كما كتشوفوا كتقلب بكل سهوله، يعني ما تلقاوش فيها حتى شي مشكل، بكل سهوله كتقلب ما كتفرتت ما حتى شي حاجه. المهم تبعتوا هذه الطريقه راه تصدق معكم من اول استعمال. كما كتشوفوا راه ما كتفرتت ما كتلصق ما كتحل ما حتى شي حاجه، يعني كتبقى واعره غزاله كتصدق. صافي ديك الساعتين كتقدموا المعقوده ديالكم بالصحه والراحه، وراه كتجي لذيذه. والوليدات راه كيحماقوا عليها، انا ولادي يحماقوا عليها. انا بنتي تما راه كانت كتسناني فوقاش نساليها باش تذوق شي وحيده، كتسناني فوقاش نكملها بالطياب، وراه كتحماق عليها كتحماق عليها. واقفه معايا في الكوزينه كتقول لي فوقاش ماما ساليها فوقاش ماما طيب فوقاش ماما طيب. صافي هكا كتخليها كتحمر، كتبقاو تقلبوها حتى كتحمر من الجهه الاخرى من الجهه الاخرى تحمر مزيان. صافي وها معقوده ديالنا وجدات، وراه كتجي زوينه شكلا ومذاقا. وهكا كتقدموها مع اي صوص كتعجبكم وكتعجب وليداتكم كتحطوها معاها، وراه كتجي غزاله. جربوها والله ما تندموا عليها. والمهم هنايا كنكونوا وصلنا لنهايه الفيديو، ونتمنى لا فيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم و بالصحه والراحه اللي دارتها، وش هي طيبه. وشكرا على المشاهده ديالكم وعلى لي كومونتير ديالكم الزوينين. وهكا نكونوا وصلنا لنهايه لا فيديو، والسلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله.